بسم الله الرحمن الرحيم. يا من ملك فقدر، يا سند يا صمد، يا من علا فقهر، يا أواب يا وهاب، يا من علا فقهر، يا باعث يا وارث، يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا قادر يا مقتدر، يا من علا فقهر، يا هادي يا بادي، يا من علا فقهر، يا طالب يا غالب، يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا كافي يا شافي، يا من علا فقهر، يا لطيف يا خبير، يا من علا فقهر، يا طهور يا شكور، يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا وافي يا معافي، يا من علا فقهر، يا ناصر يا منتصر، يا من علا فقهر، يا مؤمن يا مهيمن، يا من علا فقهر، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعيذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من شر ما تجد، بسم الله أرقيك من كل شيء، أرقيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرقيك والله يشفيك. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا يكشف الكرب إلا أنت. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهام، ومن كل عين لامة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. بسم الله الكبير، أعوذ بالله العظيم من شر عرق النعار، ومن شر حر النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والنجاة من النار.
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا من ملك فقدر، يا سند يا صمد، يا من علا فقهر، يا أواب يا وهاب، يا من علا فقهر، يا باعث يا وارث، يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا قادر يا مقتدر، يا من علا فقهر، يا هادي يا بادي، يا من علا فقهر، يا طالب يا غالب، يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا كافي يا شافي، يا من علا فقهر، يا لطيف يا خبير، يا من علا فقهر، يا طهور يا شكور، يا من علا فقهر، يا من ملك فقدر، يا وافي يا معافي، يا من علا فقهر، يا ناصر يا منتصر، يا من علا فقهر، يا مؤمن يا مهيمن، يا من علا فقهر، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعيذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من شر ما تجد، بسم الله أرضيك من كل شيء، يرضيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرضيك والله يشفيك. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح البأس رب الناس، بيدك الشفاء لا يكشف الكرب إلا أنت. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. بسم الله الكبير، أعوذ بالله العظيم من شر عرق النار، ومن شر حر النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل
بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.